بسم الله الرحمن الرحيم. أخلاقه: كان نبينا متصفا بصفات حسنة، وكان أصدق الناس حديثا، وأعظمهم أمانة، فلذا لقبه قومه بالصادق الأمين، لأنه لم يكذب قط منذ صغره، وكان أعداؤه يضعون عنده الأمانات، فما خان في مال أحد قط، وكان يرعى الغنم ليكتسب رزقه بعمله، وسافر إلى الشام مع عمه أبي طالب للتجارة. قصة بناء الكعبة. قصة بناء الكعبة. ولما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم 35 سنة، اجتمعت قريش لبناء الكعبة، وأرادوا أن يبنوها بناء جديدا، فلما بلغ البناء موضع الركن اختصموا في الحجر الأسود، كل قبيلة تريد أن ترفعه إلى موضعه وتنال هذا الشرف، حتى وصل الأمر إلى الحرب، ومكثت قريش على ذلك أياما، ثم اتفقوا على أن أول من يدخل من باب المسجد يقضي بيننا، فكان الرسول صلى الله عليه وسلم أول من دخل المسجد في الصباح، فلما رأوه قالوا: هذا الأمين، رضينا بقضائه. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بثوب، وضع الحجر فيه بيده، ثم قال: لتأخذ كل قبيلة بناحية الثوب، ففعلوا، حتى إذا بلغوا موضع الركن وضع النبي الحجر الأسود بيده على موضعه، ثم بني عليه. المسلمون الأوائل. أول من آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم هي خديجة رضي الله عنها، ثم أسلم علي بن أبي طالب وهو يومئذ ابن 10 سنين، وهكذا أسلم زيد بن حارثة وأبو بكر وغيرهم من أشراف قريش. غار حراء مبعث النبي صلى الله عليه وسلم. غار حراء مبعث النبي صلى الله عليه وسلم. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يخلو غالبا في غار حراء، ويمكث فيها ليالي ويتعبد. ذات مرة كان النبي صلى الله عليه وسلم بغار حراء، إذ جاءه ملك فقال: اقرأ، فقال
حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني فقال في الثانية اقرأ، فقلت ما أنا بقارئ. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخذني وغطني ثم أرسلني فقال في الثالثة اقرأ، فقلت ما أنا بقارئ. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخذني وغطني ثم أرسلني فقال